بدر شاكر السياب، أنشودة المطر، عيناك غابتا نخيل ساعة السحر، أو شرفتان راح ينأى عنهما القمر، عيناك حين تبسمان تورق الكروم، وترقص الأضواء كالأقمار في نهر، يرجه المجداف وهما ساعة السحر، كأنما تنبض في غوريهما النجوم، وتغرقان في ضباب من أسى شفيف، كالبحر سرح اليدين فوقه المساء، دفء الشتاء فيه وارتعاشة الخريف، والموت والميلاد والظلام والضياء، فتستفيق ملء روحي رعشة البكاء، ونشوة وحشية تعانق السماء، كنشوة الطفل إذا خاف من القمر، كأن أقواس السحاب تشرب الغيوم، وقطرة فقطرة تذوب في المطر، وكركر الأطفال في عرائش الكروم، ودغدغت صمت العصافير على الشجر، أنشودة المطر، ومقلتا كبيت طيفان مع المطر، وعبر أمواج الخليج تمسح البروق سواحل العراق بالنجوم والمحار، كأنها تهم بالشروق، فيسحب الليل عليها من دم اندثار، وفي العراق جوع، وينثر الغلال فيه موسم الحصاد، لتشبع الغربان والجراد، وتطحن الشوان والحجر، رحا تدور في الحقول حولها بشر، وكل عام حين يعشب الثرى نجوع، ما مر عام والعراق ليس فيه جوع، وينثر الخليج من هباته الكثار على الرمال رغوة الأجاج والمحار، وما تبقى من عظام بائس غريق من المهاجرين ظل يشرب الرداء من لجة الخليج والقرار، وفي العراق ألف أفعى تشرب الرحيق من زهرة يربها الفرات بالندى، وأسمع الصدى يرن في الخليج مطر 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 مطر، ويهطل المطر.